ጓለንስተይቲ ጥበባ ንቕሓታ ፈጣረ ዝሃባት ተፈጥሮ ብትኽክል እንድሕራእ ተጠቒማትሎ ልክዕ ከም ዝሓፍትና ወላ በዓዱ ወዲኦም ተፈቒሮም ተኣማሚኖም ከለው ሕድሕድ ተግባራቱ ሓንቲ ቃል ከይተዛረበ ሰላምታ ኣይረሳዕኹን ፍትዋት ተኸታተልተይ እንኳዕ ብሰላም መጻኹም ንሎም መዓልቲ ሒዘልኩም ዝመጻኹ መደብ ካባይ ተምሃሮ ዝብል ናይ ሓንቲ ጥበበኛን ጅግናን ስደተኛ ሔዋን ብጣዕሚ ዘስሕቕን ማሃርን ዛንታ እየ ሒዘልኩም መጽእ ከም ትኹሉ ግዜ ጽሑፍ አንቢቦም ዝወዳኹ ብሪከርድ ዝወደአትለይ እውን أنا بدمت أيكال لكم إيه نبقى أكبلكم لايك شير سبسكرايب مقباري ترسعوا سنة مكتتال إذا زنطة تمزيات تبل أموخة سلام جو أبي حفتي أنا سلاميك زابير مسكن أبي كاتسلو اللي إخذ حفتي إشي نبوانا قدايي كاتي أنا انفغرنيين ليلانا بتيليجرامي ينيرو بدحريقو تفغيرنا بعدو ودينا إتوانا قداي دحر حزاي بهرياتو زواتة بغدميو إيد كاتي خالو أينا غاسن حياوا أينيرو دحر حزا قرشي يبلني أنا لا إشي كندي يبلو 400 الشح يبلني إشي كن باباك حوس اللقي مالتي بشم بابان بشم مازر كان يخون يبلو بقى أنا بعبر كلب صغيرو ها ده سيبلا كان دي يبلكو نسلا أنا كو مساخ إيه حدار كجبر نسبخ يكون كون يبلني أنا دما نحنا كو سدتينا أني أنا سلازي بيتسب كان كوينوم يوم كجزوه كفرق أنا نكبر بلكو بقى حدقيو حديقيو إيه بلني بزاوش طرط إيريو بدحريو دحر ورحي مثلني قرش نعقر نايكي يبلني أنا لا إشي كن بخاميك نعقر دالي خايبلو نايكي حساب نخفت إلني إشي أنا لا جن أنا انت زي هالية أيه بكان من البات قديم كاني عادة خيركا نأي إلى أي هوني إلى أردي أيو إزي آلا أي تمتشيوتي مخنياتو بزي يخوني يزحوزوز اللهو كن إشي إيه زبل دحار كرشينا بمازر حوليو أبويز نحلنا إن عغورنا نتناح بلني واي أنس ناببو إيه زحولي ليو بقالة لا نابصلو التغيرة أنا لا سمع فكر تقزو نقر انتهاليكا مالتي هز قزينا سانحنا ندحارة تحقو سنا نقر انتهاليو نقزا تاطاي بالكان نقزا إليو نسلا فغري لقزا ما مليو إلني أنا لا أمو نقزا إبلو أبزي جن فليت أيه مخنياتو باباك حوسني أوه كفلت إني أوه كولادلي بلي أو متات صابنا كوي جزئنا نزنحمو دحار بزخبرة نشاط هاي بلني أنا لا ألا كنديك يود يبلمو سلسة ميتش حولي داب ما زرمو نجزاء بلني أنا لا كرشي مس بابا أيوة كتسوي أيامو حابيرو ميجزوي ليو مسا خديه ولا مسبوخي حدار كجبر بلني أنا لا هو يفكر مسايا بابلكو تما زبلكوي سؤالكي زي تحولي أي تأمن عندي خهيابة يبلني أنا لا أي أمنك كان يبلو دمنتاي مخنيات أنا كون طغما يكون قريبة كيف فكر زيت فلتي حكي أنا لا أي تغير كأخاني إخا مخنياتو نمنتاي بابا يتحاوس نتاي لكات النادد كلتينا سدتينا أنا بيتسب ناتا يكونوا ناتكا كفولتوني أوم نقورو نقرات انت زي كوينو أنا أيوات أنني بلو بقى حدقيو فكر قنت قيمك إيه أي أمن كان يلكني بلني دحرز توسنا أوارح نكوارة عاركونا بصرحو أمسيو تقبلو تقولع عوالا نقر ينيرو بعلو إيه نقيرني أنا لين من تاي مسخات غنمتو سراح زرق انت خوينو يرقم على بلزيا إذا سبعي كيري أمو سراح خا كيبلاش يلكا يبلو تقر يبلون أي ريون يبلني أنا لاج الليلة صغيبل دحارة ولعة مس يماني كوارة دحار ويا عمو يفلت كوريو سراح يوزو أنا لا بعد خاز جبر كايو أيو السيبلو دحار تجميعو مستاي جميرو كسكر كلو زين السنة يتصرفني نكوارة بكان التعازازة أمو مريم عباي سبيتي جانا جنمو فغري لا مالتي إلن بروفايلي قبرو أنا لا فريند حاتي تم نتصحح فمو أبي ما نيخي دحريت ولا غدميت يبلا أنا لا أبي نيخي تبلني نسخي أبكم زي زبالة تبهاهلنا أنا لا بحادينا أني أنا تبهاهلنا نسالم سرح دمار إليك ولا عني تبلني إشي أراني أيو يبلا فليت أيوكو ما أنت أنك تقراربني تسافيراني أمو بستملست يبلا جنك حتى كيدو يبلا مو سالش تبلني أتو بروفايل غيرك يوني إخي أبي تفلتو يبلا مو فغرني أيو تبلني ما استفاليتكم يو حسيتي كم زلات تخت فلت أريخي يبلا أرى أي فلتن بروفايل جبر النيلو بعلو أيو تقبيل الناس غير يو تبلني أنا لا
بلي أنا أي حسيتو كن فيديو ناي حسنا أنت اللي خيك سدلكي كن أنا كمل صويلا يكون قرشخن نفسخن تتنقعي كبلكي إلى أي يبلا بفيديو نواقع خواي زنت إلي كن بفيديو قريص أي دحار تعاريقنا لا تتخاجخنا كابخل غنجاكو ملياني لني أنا لا أول الذي أني أويله ويا فيديو سريدل كن نسو زدليني نسو زبلن بتشاكو خن مالتي كم قاري إيو زدلين يكرت أبي أبزي حلكي كن اشتيك وسق لحات يدويلو جارق أيا زبلكوا أيت سمعن نيلو بزوح تناكيرو فليتا كم زي فلوتكو خا صغيلة لا بغرشي لتلعالة تجخاجخنا بولي كيو دحار نحات يدويلو نختب زحلا إلى أي نجيرة كيلوس حشاويتيلو تعرفوا دحار لا حاو كوري لي تحريقنا جين انتايب لني كابخل قنجياني إوا كابخل هفتماني إوا إلو زناقرني إنا دك أنستي حواتي حتى زود الكن كم كيفهم كشكر كرخونا يبلومن قرشخن حازا بزا والعاق أسئلهم ديوم قواريتهم أي فلتكن بروفايل وصياتو أيه كابولا لي تغمن سلزخوانا سلزفلتكو بدحريو أي طيقوان مسألة أقواريت أي زدولي نجر مسوسدكو كطيقالة أيدل مخنياتو أنا أبصرحي مسألة ما يزق على السبي نسو زحاسبو جن كأني قرشين نفسين كهبو كم دستو قبراني أنا قعاك هابو كرحق كم زلن أي وسينة هزلن أي خونتات تفلالينا أين الدراول بيت السبيجن نسو كم زلخو أيام زفلتو أنا كيدا كل نجارات تناجيرة حد شيوات كمسرتي حسابي هزن تتناجيرة يومس دسي بلن دحرس توسنه ورحي تقرايك خيدية إلى أي ليس أوهو نسلا سلا زيدو وللهم لجأن نجار أي بالليل كحلفو لدولي مالختجن أتنتخاتاتلتينا النابلكن تمليس كنت ودقع انتاي ما تمهارا اللخن حساس لزود الكن كم كيفو كرخبكن يبلون كرشي أيكونن وا أبدس بولو كرخبكن أيبلون مالتي نفسنا رخيصو كرش خبيرو زي كونسي بقى أبدس بولو مزيو كرخبكن أي تفقدالو أبي قصلو فتارة مساخ يخون نسخن لنا يتقبار سوات يبلكن نايي حفتخن لا كومنت خن ببيه مخرخن حسابكن صحافة لي كان بفوقيه سحتت تهاليني أرماني زين أي حس أو من أي شمقل إنه فيديو سي سدات اللي سي كان مجمع راسك عمود أثا سمعي ودي أيو مولو فيديو ناي شمقل إنه بعد خود الله الله ما لفتيو سردت اللي ريكردون اللي زوسخت لي نساون كوس خلكنيه كمل سينا وسردت اللي ريكرد كم حلال الفوز ده اللي ملختي زي سردت اللي فيديو سكع مود أثا سمعي سي بزح فيديوهات أبحثه بوست خجبرة ميديا نرينا زوزح قاعة فلالي نرينا أبزح حج ساعات بعد مودا كم حدا بيزنس زخوانا نجاري دل حدا أغلى بيلو يزريو بعد نود إبلا كبران تدليو جنزوان تدليو إذا مالت كلهم بعد زودو زخوانا تغمس لزدلي مالت يكون بزحات 8 يوم أفكيرهم بقى مالت كخبر واس لزدليو حدا مجلس خبر يلوم سلزقلصو حدا نسا بعد توديوس ناتهم مخوانات أمامينهم كأسنو زدليو بحافشان بحكي أفكيرهم واتمنيهم واول بعد زود قالوا يوم بزحات دما انتس نخبرة ننفسها انتس نغرشها نستفعل عليه تغمتاتي لمول بعد نخود له كابزخونا عادي تقوعيزون أو زخونا عاد زخدو عندنا بزح مسوات خفيلهم دخيمة مس ودي بعد ودي حسيت لا تيايلو ولدهم حقوسون حس إرجع حقوس زقبرو قالوا كم زت زي نقبر يزبل مخنياتو سي دخام ولدي ثم ولد دخا أو زخونا عادنا أو زخونا عاد خسدهم كل هاي تفكرات نزخونا نجاريها غريب كيا زلها بعد تود إلا زلها نتغمم خانكا خمزي تفكرة أو سانها خمزي تصنع بزخونا نجارات كم تشرشر بزخونا نجارات حسابك خم تغيرنا فلت قاسي ولد خاطركم ما يبلكن ولد خا خصعرو أبقى زي كون حقوسو أيقول لهم إني يزبل أنا مالتيو بطعم خوريعهم إزوم عد ودي نفتي عليه نسو بمقتاو منافت جزا نسو ودهم بمقتاو معرخ ندي كم زخرعو الناس زاروا أو شمقل الناس اللي سمعه مالتيو سلازس أنت بقى نولد ناسي ترجم من حر زي نرد أخوينا تبعد سي ندحر لأنسكم ركز أني تتزي كوينكم بعدنا مودا أنت زي تقوي يزبل ترجموا قليل مالتي يكون نكبديو نجرجن ترجموا تردي وزود وحد يابز حج ساعات بستفعل لي تقمتاتيو تقدادي من عدي مودا زقوي زلسه مالتيو سلازي أبز ريكارد تزاربت النجمة اندحر دقا زكاتاتلا خوينا اندحر دقا السمعة خوينا نمنتاين أب تقبار زي يوعلو نرئينا نسمعينا تماهيرنا ينا ون يبلا تغيرنا ينا يبلا عندنا قعا أبقيقا ينبرا
ከምዚ ገይረ ቅርሺ ሂቦ ከምዚ ኢልና ተራኺብና ከምዚ ኢለ ታሊልኒ ከዓስ ይብላ እንድሕር ደኣ ኣብ ጌጋ ዝነብራ ኮይነን እንድሕር ደኣ ዝረአዩ ዝሰምዑ ኣብ ተግባር ዘየውዕሉ ኮይነንሲ ምርኣየንን ምስማዕንን ትምህርቲ ምክትታለንሲ እንታይ ደኣ ትርጉም ኣለዎ ጓል ጥበበኛ እያ ጓል በላሕ እያ ጓል ወሳኒት እያ ኣነ ምስኡ ክዛረብ ከለኹ ንባዕሉ ኣይፃረፎን ክፀርፈኒ ከሎ የቐኒየለይ ኢለየ ዝሓልፎ ክንካታዕ ከለና ኣይካትዖን ኩሉ ነጥብታት እናወሰድኩ ከመይ ኢሉ ከም ዝተቐየረ ከመይ ኢሉ ተጠዋዊዩ ቅርሺ ከም ዝሓተኒ ነጥብታት እናሓስኩ እየ በቃ ብስቕታ እየ ውሳነ ወሲነ ብዙሕ ነጥብታት ኣኪበ እዛ ብቪድዮ ንባዕሉ ተደዋዊላታ ዘላስ እቲ ነጥብታት ንሱ ንክተፅንዕ ንባዕሉስ ብስቕታ ሕማቕ ከይተዛረበት ንዕኡ ከይተዛረበት ምስኡ ከይተጨኻጨኸት ቀኒኣ ዝኾነ ነገር ከይገበረት ክስካዕ ብቪድዮ ምድዋል በፂሓ መሓዝኣ ኮይና እያ ኩሉ ምሽጥር ወሲዳ ዘላ ዘድልያ ምሽጥራ ወሲዳ ከዓ ምስኣ ምድዋል ምስኡ ምጭኽጭኽ ኣቋሪፃቶ ማለት እዩ ዋላ ንወለዳ ኣይተዛረበት ንማንም ሰብ ኣይተዛረበት ብስቕታ ከምዘየድልያ ንጥቕሚ ከም ዝቐረባ ካብ ሕድሕድ ዘውፅኦም ቃላቱ ካብ ሕድሕድ ምቅያሩ ብዓዲ ምስ ወድኡ ዘሎ ባህርያቱ ኩሉ ነገር ብጥበብን ብስቕታን ተረዲኣ ምስኡ ከይተፀራረፈት እናተፃረፋ የቐኒየለ ኢላ እናሓለፈት ስርሓ እናሰርሐት ዕላምኣ ከይገደፈት ከላ ብጥበብ ከምዘይጠቕማ ፈሊጣ ወሲና ካብ ሂወት ኣውፅኣቶ ማለት እዩ ስለዚ ደቂ ኣንስትዮ ጥበበን ይኹን ብልሓተን ተፈጥሮአን ይጠቐማሉ ክጥቀማሉ ኣለወን ነብሰን ይኹን ክብረን ይኹን ቅርሸን ይኹን ብዓዲ ስለ ዝወድአለን ጥራሕ ኣሕሊፈን ክህቡ ኣይብለንን እንድሕር ደኣ ዝመሃራ ኮይነን ዝከታተላት ኮይነን ይጠንቀቓ እያ ኢላትኒ ከምቲ ኩሉ ግዜ ዝብሎ ዝኾነ ነገር ርኢኻ ሰሚዕኻ ብጥበብ ካብ ጎዳእቲ ዝበሃሉ ነገራት ነብስኻ ምርሓቕ ካብ ጎዳእቲ ዝበሃሉ ነገራት ክጎድኡኻ ምዃኖም እንድሕር ደኣ ፈሊጥካ ብጥበብ ምጥንቃቕ ኣነ ሓጢያት ኣይብሎን ዋላ ብመፅሓፍ ቅዱስ ጥበበኛ ሰብ ጓል ንባዕላ ጥበበኛ ከም ዝኾነት ጥበበኛ ሰብሲ ሓጢያተኛ እዩ ወይ ተንኮለኛ እዩ ወይ ከዓ ብፈጣሪ ሕተት እዩ ዝብል ኣይንርአን ጥበብ ንባዕሉ ፅድቂ እዩ ጥበብካ ንተንኮል ኣይትጠቐመሉ ማለት ተንኮል ክብል ከለኹ ንኽፍኣት ሰብ ንምቕታል ኣብ ዘይተፍቅሮ ኣብ ዘይትደልዮ መሲልካ ንጥቕሚ ምቕራብ ሰብ ምትላል ሰብ ምቕታል ብሓፈሻ ሰብ ምብዳል እዩ ደኣ ብፈጣሪ ክሕተካ ዝኽእል ሓጢያት ክበሃል ዝከኣል እምበር ካብ ክጎድኡኻ ዝኽእሉ ነገራት ካብ ሕማቓት ነገራት ቅርሽኻ ይኹን ክብርኻ ይኹን ነብስኻ ይኹን ምሽጥርካ ይኹን ክተርሕቆ ዝግበአካ ነገር ምርሓቕ ምጥንቃቕ ኣነ ፅድቂ እየ ዝብሎ ሓጢያት ተንኮል ወይ ክፍኣት ንባዕሉ ኣይብሎን ርእሲ እየ ዝብሎ ማለት እዩ ብፍላይ ደቂ ኣንስትዮ እንድሕር ደኣ ተፈጥሮና ተጠቒምናሉ ጥበበኛታት ኢና ፈጣሪ ንዓና ክፈጥረና ከሎ ጥበበኛታት ብልሓተኛታት ብሓፈሻ ጠንካራታት ከኣልቲ ገይሩ ይፈጢሩና ስለዚስ ጥበብና ተፈጥሮና ዝተንጥቀመሉ እናፈለጥና እናርአና እናሰማዕና ግን እንተዘይንፀድፍ እዩ ዝብል ቀንዲ ክፅሕፈለይ ዝደለየ ኣብዛ 2 ዓመታት ተደዋዊላቶሲ እሚንዋ ስደትና ንኽንሕፅር ኢሉ ብዓዲ ምስ ወድአላን ቀድሚ ብዓዲ ምውድኡን ገንዘብ ሰዲድ ይሰደሉ እየ ወለደ ይፍለጡ እንተበልክዎ ከዓ ወለድኽ እንታይ ይገድሽዎም ስወለድ ኣነ እንድየ ሰብኣይ ክይብለኒ ዝበለቶ ንዓኣ ብፍላይ ምስ ሰምዐት ክትፅሕፈለይ ከም ዝተገደደት እያ ኣዕሊላትኒ ስለዚ ተጠቐማሉ እየ ዝብለክን በዚ ኣጋጣሚ ዝሓፍተይ ኣብ ፀሎታ ድኻማ ናብ ኢዳ ንኽምልሰላ ወለዳ ዝተሓወስሉ ወይ ከዓ ዝኾነ ነገር ተስማዕሚዑስ ንሳውን ሕልናኣ ንኽቐስን ዛተበሊ ስለዚ ንሎም መዓልቲ እንታይ ተማሂርክን ኣብ ቀፃልኸ ከምዚ ዝበለቶ እዚ ሓፍትና እንታይ ክተመሓየሽ ኣለዋ እንታይ ክትገብር ኣለዋ ትብላ ኣብ ትውስኖ ፍቕራዊ ሂወት ኮሜንት ክተንብብ ስለ ዝኾነት ኣብ ኮሜንት ትፅሓፋላ ይኽን ንሎም መዓልቲ ዝነበረትና ፃንሒት እዚኣ እያ ትመስል ኣብ ቀረኸብ ሰሰናይ ንዓኹም ባይ ባይ